Bon السلام عليكم، وحد السؤال ديما نشوفو مطروح في ليكومنتار مش عندي انا عند الجماعة لي حالين باجة تع بياس وصوالح كيما هاك. كاين لي مبتدئ الله غالب ميعرفش، دوك نتا كي تكون مبتدئ لازم تريقل التشكيلة تاعك باه تقدر تلعب، باه تلعب بارتياحية. ادخل هنا كاين واحد الامر ميعرفوش، يقولك joueur تاعي وين نحطو يلعب وين كيفاه وين مش عارف. كاين اللي ميعرفش الله غالب، وكاين جديد، كاين كي تقرا CF AMF LM ماكش فاهم اصلا واش معناتها هذا. لذا ادخل هنا ساهله، دوك تعرف كلش المعلومات، البطاقه الفنيه تاع اللاعب يعطوها لك. ندخل هنا نحنا نختارو هالاند مثال، نشوفو كذا معانا لعب هذا من يعطيك كلش عليه. ادخل هالاند اي لاعب من كان كاين هنا الاول، ادخل تفاصيل اللاعب، ما عليناش، تدخل تفاصيل اللاعب كاع، الطول تاعو 194، والعمر 23، وكلش بالعربي ساهله. قدم اليسرى، هاي قدم اليسرى، عندو القدم اليسرى قدم قوية، يسمى يلعب à gauche. مدة العقد يكتبولك، هاو شغل مسني معاه contrat تاع 183 يوم، المستوى 25 على 25، استمر مدرب صاي يعني مدربه مطلع له المستوى. في البطاقة جديدة داروه هنا وقيل 28 ولا 26، مانيش عارف. المهم لذا هنايا ها يكتب لك كلش تفاصيل. قد لعب معايا ماتش انا هالاند، لعب معايا 126 ماتش، الاهداف قدا ماركا but 66 but، واسمو صناعة الأهداف ماركا 66، 24 هدف، يعطيك هذو صوالح النرويج.